السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي القناة الكرام ومحبي كرة القدم. أقدم لكم مواعيد مباريات الجولة 30 من الدوري السعودي. تقام مباريات الجولة 30 على مدار 3 أيام. تبدأ الجولة يوم الخميس 2 مايو 2024 بلقاء الحزم والأخدود الساعة 6 بتوقيت مصر والسعودية، 4 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. ويلتقي الفتح والرياض الساعة 9 بتوقيت مصر والسعودية، و7 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. وفي نفس التوقيت يلتقي فريق الأهلي مع فريق ضمك. ويوم الجمعة 3 مايو 2024 يلتقي التعاون مع الهلال السعودي الساعة 6 بتوقيت مصر والسعودية، 4 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. ويواجه فريق الاتفاق فريق الفيحاء الساعة 9 بتوقيت مصر والسعودية، 7 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. وفي نفس التوقيت يلتقي فريق أبها مع فريق اتحاد جدة. وتختتم مباراة الجولة 30 يوم السبت الموافق 4 مايو 2024 بثلاث لقاءات. الشباب السعودي يلتقي مع الرائد الساعة 6 بتوقيت مصر والسعودية، 4 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. وفي نفس التوقيت يواجه الطائي فريق الخليج. أما مباراة فريق النصر السعودي وفريق الوحدة تقام المباراة الساعة 9 بتوقيت مصر والسعودية، 7 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. تمنياتنا للفرق السعودية بالتوفيق. ما تنسوش الاشتراك ليصلكم كل جديد من مواعيد المباريات العربية والعالمية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.